بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله كفل 12 كتاب التوحيد بابنا أرسكتم تقوم كبت. رواه البرقاني يزقب وما لا في صحيح هنا حديث وزاد أمر والم مالتنا وإنما يمك وأخاف من فروال يالله ملكتني على أمتي بأمة وشلي على أئمة المضلين أتمام مرين نالو وإذا وقع بتودك عليهم السيف اسبساتشو مكري تجمروا سيف اسبساتشو ممازز تجمروا كو إيه نجركو لم يرفع النسم إلى يوم القيامة اسك يوم القيامة درس اسبساتشو يموقو كهنالو ولا تقوم الساعة يوم القيامة مكواتكم حتى يلحق اسكمكناني درس حيون بودين مالتنو من أمتي كني أمة مالتنو بالمشركين أقاريانوش كهدو كافر اسكال هون درس يوم القيامة قمم وحتى دما هونم تعبدو فئة يهونا بودين دقمو من أمتي كني أمة يهونا الأوثان عندهم طاعات اسكال ملك درس يوم القيامة قمم وإنه نجرو قداو سيكون يهونال في أمتي كني أمة كذابون 3 ሶስቱ ሸታሞች ይመጣሉ ሁሉም ሁላቸውም ደግሞ የዞሙ ይሞግታሉ أنه ነብዩን እኛ ነብይ ነን ብለው ይሞግቱ ገና ወደፊት ይመጣሉ 3 ማለት ነው وأنا أن يدمهن يسالة ألو يالله ملكتنيا خاتم النبيين የነብያቶች መጨረሻ ሆኜ ሳለ لا نبي لم بعدي كني بخالا ألو يالله ملكتنيا ولا تزال طائفة عندهم دمو يهونج بدينكم من أمتي كني أمك واتوقدم على الحق بحق قديانا لي يميقواز مالتنو بني من قديم يميقواز على منصورة يتردى هنا لا يضرهم الله يردو سيهم مالتنو لا يضرهم أي قدواتشوم من خذلهم يوردياتشو من ما يقدواتشوم حتى يأتي اسكمي مد أدرس بهنجي أمر الله تبارك وتعالى لكن كفيارو يالله سبحانه وتعالى عاجل موت اسكمي مد أتشو بهنجي ليلا سو يوردياتشو ينقششاتشو بني من قد بحقيقة من قد ريالو سوتشكو من ما يهونو مالو يالله ملكتنيا باب مقبيانو ما جاء في السحر سحر من نايبت باب رأسنو وقول الله تعالى كفنا لك قالوا الله بالواله ولقد علمتم الذين ولقد بركتم علموا أوكو لمن اشتراه النزا يجزوت يشتوت سوتش ماله جنزباتشون ماتنو في الآخرة بآخرة ديال الله من خلاق من اتعفن تدرشان ديال الله أوكو يعني يلا الدنيا بلو كبراتشون يشتو سوتش مالتنا بآخرة من ديال الله وقالوا وقوله هنم بالله يلا يؤمنون يمنالو بالجبت والطاغوت بالجبت بطنقوينا والطاغوت عندهم دمو ببعد يملكوت قال عمر بلو على جبتكم يبالو السحر سحر نواله والطواغيت طواغيت يميبالو دمو الشيطان شيطان نو ليلا من ملك نجر كلاوچ على نجر بعد معناتنا وقال جابر على الطواغيت يميبالو كهانون طنقاينو كان نو دموسو ينزل يمورد هنا عليهم الشيطان لسغا يعني وهي يميامطالتنا يموردبت هنا ماتنو في كل حي بيانداندو واحدا بيانداندو غوط بيانداندو سفر طنقوا ينورال እሱ ደግሞ የሸይጣን ተላላኪ የሆነ ማለት ነው የሰው ሸይጣን ማለት ነው በያንዳንዱ ሰፈር ይኖራል عن أبي هريرة رضي الله عنه كأبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يالله ملكتنيا قالوا اجتنبوا راقوا السبات الموبقات سبات كبابات فيهن وانجلوچون راقوا قالوا يا رسول الله أنت يالله ملكتنيا وما هن نسنا ما ناشتو بلن سنطيق قالوا صحابوች
قالوا بلوالو الشرك بالله عندنا والله ما قراتنا والسحر ሁለተኛው ድግምት ነው وقتل النفس نفس مطفات ነው التي ያቺ ነፍስ ደግሞ حرم الله إلا بالحق الله سبحانه وتعالى በሚፈልገው መልኩ ብቻ ቢሆን እንጂ መገደል ሐላል ያደረገባት ነፍስ ደግሞ መግደል ነው وأكل الربا عندهم ደግሞ ሪባን መብላት ነው ወለዲን ማለት ነው وأكل مال اليتيم የየቲም ገንዘቦችን መብላት ነው وتولي متው ነው يوم الزحف የጦርነት ያኒ ጂሃድ ወጥተው ሳለ ወደ ኋላ ያፈገፈጉ ሰዎች እነዚህ ናቸው ማለት ነው وقذف المحصنات እንዲሁም ጥብቅን የሆነች ሰው ደግሞ على الغافلات المؤمنات አማኝ የሆነችን ሴት ደግሞ በሌላ መጠርጠር ነው ማለት ነው اخرجه بخارينا مسلم ዘግበውታል وعن جندب كجندب مرفوعا ወደ መልእክተኛው የደረሰ ሐዲስ ነው ሐዲሱ ማለት ነው حد الساحر حد ድንበሩ እኮ አሳሂር የሳሂር እኮ ሲር የሚሰራ እኮ ሰው እኮ እንትኑ የሚሰጠው ሁክም እኮ ضربه መምታት ነው بالسيف በሰይፍ ቀልቶ መግደል ነው رواه الترمذي ዘግበውታል وقال الصحيح ነው ሐዲሱ ብለውታል انه እስኮ موقوف ግን አስዋባ ላይ የቆመ ነው ማለት ነው وفي الصحيح صحيح بوانه حديث البخاري يذكره عن جابلة مات بن عبد الله اللي هنا وقال آله كتب عمر كو طاف مالتنا ابن الخطاب رضي الله عنه عمر بن الخطاب مالت رضي الله عنه على ملكم سراون ودلتنا عمر أن يقتلوا قدلوا بلو كل ساحر يوند سحر أدراكي مساحرات عندهم دموسيتنا مقدلوا بلو قال آلو قتلنا قدل 3 سواحر 3 سحرين وشن قدل بلواراتو وصح عن حذيفة رضي الله عنه كحذيفة صحيبه حديث متوال أنها سواكو أمرت أززت عن حفصة رضي الله عنها كحفصة مالتنا أنها حفصة أمرت أززت بقتل جارية لها عند لسوا قلقاي نبرتش الناس وعندي تقدر تبلاس سحرات حبس ولا يصير صرت عباس لنبرة فقتلت تقدلت شتيوا مالتنا كذلك لك እንደዚሁም ደግሞ صح عن جندوبين كجندوب صحيح የሆነ ሐዲስ ተገኝቷል قال احمد على معناته عن 3 ማለት ነው من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ከአላህ መልእክተኛ ሱሐቦች ከ3ቱም ተገኝቷል ይህ ቀውል ማለት ነው ባረከላሁ ፊኩም